لينا واش انت كازاوي؟ جينا تاني بواحد السؤال باش نربحوا الركاب اللي غيعرفوا يجاوبونا، ولكن السؤال اليوم ماشي بحال العاده. مرحبا بكم معنا. بارك الله فيك، شكرا. الله يبارك فيك، شكرا لكم بزاف. مرحبا. شنو سميت المحطة اللي تقدر تصايب منها عصير؟ مالك كضحك؟ تصيب منها عصير؟ اي سيدي، فكري مزيان. كازا فواياجور لا. بغيتي تصايبي عصير ديال les voyageurs، واحد العصير عزيز على الناس. ما عرفت. ليمون. برافو عليك. حي الليمون. تماما، محطة الليمون. ليمون. وفين كاينه؟ كاينه في T1 في ليساسفة. ما عندي ما يتسالك، كدوز منها بزاف. كنستعمل قلت لك كلشي انا، حيت كندير installation de caméras surveillance، كنقدر نهود الدرب غل في كراج هلال، كنمشي للولفه، كاين client كيجي كنقدر ان كل شيء تسيرفيا، تبارك الله عليك. كتستعمل ديما الترامواي؟ ديما كنشد 3، كنجي للقدس وكنمشي للباصوي، الباصوي كيحطني في الليمون. اذا نفعاتك la carte. كأني انا. المرة الجاية ان شاء الله. ان شاء الله. ومبروك عليك هذه الهديه. شكرا لكم بزاف. شكرا لكم نتوما، وحنا موعدنا الحلقة الجاية مع سؤال جديد.